السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير وصحة وسلامة. حبيت أشارككم الخلطة اللي أعتمد عليها خلال فترة الشتاء. هي عبارة عن مواد موجودة بكل بيت، مواد طبيعية، مواد مضادة للالتهاب، مضادة لمشاكل الجهاز التنفسي بالذات خلال فترة الشتاء. شنو عندنا هنا؟ عندنا ثوم، كركم. إذا ما عندكم كركم طازة ممكن تستخدمون كركم باودر، ما بيها مشكلة. عندنا هنا بصل، يفضل البصل الأحمر لأنه يحتوي على مواد غنية بالمضادات الأكسدة، مضادات الالتهاب أكثر من البصل الأبيض، لكن ماكو مشكلة. هنا أنا عندي بصل أبيض استخدمته وأيضا راح ينفع. عندي أيضا ليمون، ممكن تقصون كل المكونات، تقصوها يعني بشكل صغير، لكن هنا أنا كنت مستعجلة والحمد لله والشكر نجحت السالفة. نعيد المكونات: ثوم، كركم، بصل، ليمون، ممكن أيضا يضيفون برتقال. من المهم جدا أنه يضيفون أيضا قشور الليمون، لأن قشور الليمون تحتوي على نسبة عالية من فيتامين سي مقارنة بالفاكهة أيضا، وبنفس الوقت تضيف رائحة وتضيف طعم حلو مع العسل. غطيت هاي المكونات كلها بالعسل، كمية كبيرة من العسل بحيث غطى الطاسة كلها. ايش راح اسوي هسه؟ غطيته، سويت هاي الخلطة بالليل، غطيتها باستخدام الكيس النايلون، وقعدت الصبح بعد مرور 8 ساعات صار كل هذا سائل جاهز للاستخدام. هنا أنا شنو عندي؟ هنا أنا عندي طاسة أخرى راح أقوم بتصفية الخليط وأستخدمه بهاي الطريقة. أول شي بسم الله راح نقوم بتصفية الخليط كله، وراح نحتفظ بالمي، راح نخليه بالثلاجة. طبعا هنا أنا بس على مود أراويكم، ما راح أصفيه كله. عندنا هنا شنو هنا باقي؟ المزيج اللي راح نحتاجه. هذا ما راح نكبه لأنه بعد بيه يعني سوائل، وبعد بيه أمور احنا نحتاج إنه نستفاد من عندها، فممكن أيضا أضيف كمية من العسل بحيث تغطي الخليط كله، وأخليه لمدة تقريبا 6-8 ساعات لحد ما استفاد من كله، يعني عصره كله، وأسوي نفس الخطوة باكر إن شاء الله الصبح، ويصير عندي خلط اثنين، يعني كمية أكبر أحفظ بالثلاجة. والطريقة لاستخدام هذا الخليط المميز إنه أحفظه في الثلاجة. للأطفال ممكن أعطيهم ملعقة واحدة، وهاي تجربتي الشخصية، أعطي لأطفالي ملعقة واحدة من هذا الخليط 3 مرات يوميا، ومرة واحدة يوميا للوقاية، و3 مرات يوميا إذا كان أكو عندهم أزمة سعال، قحة، نشلة، مشاكل في الجهاز التنفسي مثل حاليا هسه. ممكن الأطفال الصغار أهم شيء يكون فوق عمر سنة. نستخدم هاي الطريقة، نعطيهم إياه 5 مل تقريبا، وللكبار أيضا نستخدم ملعقة كبيرة ونعطيهم إياه بهاي الطريقة. الوصفة سهلة وبسيطة، متواجدة بكل بيت، لكن قوية جدا. ممكن أيضا يضيفون الزنجبيل، ممكن يضيفون القليل من الفلفل الأسود المطحون، لأنه مهم جدا لامتصاص مادة الكركمين في الكركم. وصفة جدا فعالة، جربتها خلال السنين الحمد لله وأعطتني نتائج مذهلة جدا. تستخدم أيضا للوقاية، ملعقة واحدة يوميا خلال فصل الشتاء.